يا رب أسعدنا وأسعد بنا، واهدنا واهد بنا. اللهم يسر الهدى لنا، اللهم اشرح صدورنا، وعمر قلوبنا بحبك، وعمر قلوبنا بحسن الظن فيك، وعمر قلوبنا بصدق التوكل عليك، حتى نعلم يقينا أنه لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. اللهم يا رب يا من تعلم حوائج السائلين وتعلم ما في صدور الصامتين، اللهم أذقنا برد عفوك وحلاوة مغفرتك برحمتك يا أرحم الراحمين.